بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة المؤمنون والأخوات، موضوع كلمتنا اليوم أثر الهجرة في الإسلام. وصل النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إلى المدينة المنورة، واستقبل بما استقبل به من حفاوة، فاستقر المقام للدعوة. وكان لا بد لمحمد صلى الله عليه وسلم أن يبدأ بناية الدولة الدينية، وأن يوجد الكيان الدولي للإسلام. هذا الكيان الدولي له مقومات في الفرد، ومقومات في الأسرة، وله مقومات في الجماعة، وله مقومات في النظام، وله مقومات في الهدف والغاية. لا بد أن يوضح كل ذلك توضيحا كافيا. أما الفرد فجاء محمد صلى الله عليه وسلم فآخى بين المهاجرين والأنصار، والمؤاخاة أول لبنة من لبنات الإصلاح الاجتماعي. ثم حدد أن المؤاخاة لا تقتصر على من آخاه من المهاجرين والأنصار، ولكنه أطلقها: إنما المؤمنون إخوة. المؤمن أخو المؤمن، لا يظلمه ولا يسلمه. المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. إذن الأخوة الإسلامية كانت أول شيء قام به الرسول صلى الله عليه وسلم بعد وصوله إلى المدينة المنورة، لأن هذه الأخوة إنما هي تصفية الوحدة الاجتماعية من شوائب النفعية وشوائب الأنانية وشوائب الغل وشوائب الحسد، حتى يعتقد كل واحد أنه مسؤول عن أخيه، وأنه حامل لأخيه، وأنه محمول عليه، فلا غل ولا حقد بينهم، وأن الخير حين يصيب واحدا من المؤمنين يتعدى إلى جميع المؤمنين. وبعد ذلك ماذا صنع؟ صنع أن جعل للدولة مقرا. هذا المقر هو المسجد، لأن المسجد مسجد عبادة، ومعهد مدارسة، ومنتدى مشاورة، ومقر قيادة، ومركز استقبال وفود. وبداية المسجد هذا يدل على أن بداية الدعوة عبودية للخالق كليا، وأن ما يجيء بعد ذلك إنما هو خدمة لهذه العبودية. بعد ذلك أراد أن يستقر الكيان الدولي، فقريش لم تعترف بمحمد صلى الله عليه وسلم إلى الآن. فماذا يكون ليرغمها على أن تعترف؟
كان أن أراد محمد صلى الله عليه وسلم أن يهددها في تجارتها، لأنها تعتز على العرب جميعا بأمان تجارتها وبمهابة سائر العرب لها، وهذا يشجع كثيرا من أصحاب الأموال أن يعطوهم أموالهم ليتجروا فيها. وكان أيضا يريد أن يأخذ منهم بعد الذي تركه المهاجرون من أموالهم ليسترد لهؤلاء بعض الأموال، فخرج يريد العير، ولكن الله أراد النفير، لأنه لو انتصر على العير ربما قالوا العير ليس له سلاح والنفير فيه السلاح. فرجال محمد صلى الله عليه وسلم ذهبوا طمعا في العير ولم يذهبوا لغيره، وأنه لا سلاح فيه ولا قوة. أراد الله أن يكون لرسوله صلى الله عليه وسلم النصر على ذات الشوكة، النصر على ذات النفير، ليكون ذلك تأديبا لقريش. وفعلا أدبت قريش تأديبا فظيعا، وأرادت بعد ذلك أن تسأر في أحد، ولكن الله سبحانه وتعالى ألقى في أحد للمسلمين درسا كان يجب أن يعطى لهم، لأن المسلمين كانوا ينتصرون، والرسول صلى الله تعالى عليه وسلم كان قد أمر الرماة أن لا يبارحوا مكانهم وإن رأوهم منتصرين، فخالف الرماة ونزلوا كما صور القرآن الكريم يريدون عرض الدنيا، فاختل الأمر، وجاء جيش قريش من جهة أخرى، وبدأت المعركة من جديد، وحصل ما حصل من هزيمة المسلمين. في ظاهر الأمر وفي تحقيق التاريخ أن المسلمين انهزموا، ولكنهم لم ينهزموا، لأن المعركة كانت مائعة، لأن محمدا صلى الله عليه وسلم نادى إلي أصحابي إلي أصحابي، فجاء إليه أصحابه فتتبعوا المشركين فلم يجدوهم. فالمعركة أولا لم تنتهي. ثانيا لو أن المسلمين تم لهم النصر كما بدأ أولا لشجعهم ذلك على مخالفة محمد صلى الله عليه وسلم، لأنهم سيقولون خالفنا أمره وانتصرنا. فما داموا قد خالفوا الأمر فلا بد أن ينهزموا، ليعلموا أن أمر الرسول صلى الله تعالى عليه وسلم يجب أن مرعى الاعتبار، ولو أنهم انتصروا لهان عليهم أمر محمد صلى الله عليه وسلم. إذن فالمسألة نصر للمبدأ الذي به يقومون الدنيا. من هم العرب بلا محمد صلى الله عليه وسلم؟ إذن لا بد أن يكون محمد صلى الله عليه وسلم في مقام القداسة لرأيه،
لأنه لا يتعصب لرأي ما لم يكن فيه وحي، فإن كان وحي قابله بالتسليم، وإلا فالأمر شورى. ففي بدر سمع مشورة حسنة، سمعها ونزل عندها، لأن المسألة لم يتعلق بها وحي. أما مسألة بتها الرسول صلى الله عليه وسلم فيجب على المسلمين أن يتلقوها بالقبول. ودارت الأيام واشتاق أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم إلى مكة، فأرادوا أن يعتمروا، فذهبوا فوقفت لهم قريش. وهنا كانت مسألة الحديبية. ومسألة الحديبية عند المؤرخين مسألة ينظر إليها الناس نظرة فيها هوان للمسلمين، لأنهم قبلوا الدنية. والمؤرخون معذورون، لأن الصحابة أنفسهم وقفوا من هذه المسألة ذلك الموقف، لأن قريشا حينما منعت استجاب النبي صلى الله عليه وسلم لأمر يعلمه الله. وحينئذ جاءت المفاوضات. بالمفاوضات نجح المسلمون في أن قريشا اعترفت بهم كفريق مقابل تملى منه شروط وتملى عليه شروط، وذلك أول الكيان الدولي، وعقدت المعاهدة. وإن كان في المعاهدة أن المشركين إذا جاءهم مسلم لا يردونه، وأن محمدا صلى الله عليه وسلم إذا جاءهم أحد من مكة يرده. عندئذ سارت حفيظة الصحابة. كان الرسول صلى الله عليه وسلم قد وعدهم أنهم سيذهبون إلى مكة ويحلقون ويقصرون ويدخلون المسجد الحرام، فقالوا لرسول الله صلى الله عليه وسلم كلاما خشنا، قالوا ما حلقنا، ما قصرنا، ما دخلنا المسجد، ألست رسول الله؟ ألسنا مسلمين؟ فعلى من نعطى الدنيئة في ديننا؟ كلام ما أجرأه على الرسول صلى الله عليه وسلم. ولكن صلى الله عليه وسلم يذهب إلى أم سلمة رضي الله عنها، وكانت نوبتها في هذه الغزوة، يذهب إليها فيدخل ويقول هلك المسلمون يا أم سلمة، أمرتهم فلم يمتثلوا. فماذا قالت أم سلمة رضي الله عنها؟ قالت أعذرهم يا رسول الله، ما دخلوا المسجد ولا حلقوا ولا قصروا، والرأي أن تخرج إليهم ولا تلوي على أحد منهم أبدا، وتفعل ما تريد من حلق وتقصير ونحر، فعندما يرونك قد فعلت ذلك علموا أن الأمر حتم لا مفر منه، وحينئذ يقدمون على ما أقدمت عليه. وفعلا خرج الرسول صلى الله تعالى عليه وسلم
وفعل ما أشارت به أم سلمة رضي الله عنها، وانتهى الموقف في ذلك بقول الصديق رضي الله عنه: ما كان على المسلمين فتح أعظم من الحديبية، ولكن الناس قصر رأيهم عما كان بين محمد صلى الله عليه وسلم وبين ربه، والعباد دائما يعجلون، والله لا يعجل بعجلة العباد حتى تبلغ الأمور ما أراد. إذن فأبو بكر رضي الله تعالى عنه قد فطن إلى السر في قبول النبي صلى الله تعالى عليه وسلم شروط تلك المعاهدة، لأنه حسبه أنه أصبح أمام قريش فريقا يعتد به، وهيئة لها كيانها تعاهد وتحالف، والتحالف هذا القدر كان كافيا. ومحمد صلى الله عليه وسلم حينما أخبرهم بأنهم سيدخلون المسجد الحرام مقصرين ومحلقين، لم يخبرهم أنهم في ذلك العام، ولذلك قالها لعمر. وبعد ذلك ينزل الله ما يجري الأمر، ويعلم أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم أن قريشا لم تمنعهم إلا تنفيذا لما يريده الله. كيف يكون ذلك؟ يقول الله تعالى: لو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار. النساء والبلدان وأنتم لا تعلمون حالهم وهم مسلمون، فإذا ما ذهبتم لقتال قريش في مكة فلا شك أنكم تقتلون كثيرا من المسلمين وأنتم لا تعلمون. ولذلك يقول الله سبحانه وتعالى: لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما. إذن فالحكم الإلهية مخبأة قد يعلمها رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقد يستقبلها وجدانه بالتصديق، لأن ذلك هو الفرق بين الظن المؤمن بالفراسة والوحي يوحى إليه من ربه سبحانه. واستقر المقام أيضا، وأصبح المسلمون لهم كيانهم الدولي، وأصبح المسلمون يهددون كل من يمكن أن يجاريهم أو يخالفهم. وعندئذ بعد ذلك عادوا إلى فتح مكة، واستقر أمر الإسلام استقرارا قويا لم يسلم منه نفاق اليهود، فعاهدهم ثم نقضوا وألبوا عليه وساعدوا خصومه، فجزاهم بما فعل بهم بسبب نقصهم للعهد وإعانتهم عليه، وأجلاهم، وكانوا هم أنفسهم مساعدين له في ذلك. هو الذي أخرج الذين كفروا من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا، وظنوا أنهم مانعتهم من الله فآتاهم الله من حيث لم يحتسبوا، وقذف في قلوبهم الرعب
يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار، ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله فإن الله شديد العقاب. هذا كله كان من الكيان المدني. تعدى ذلك إلى أن يرهب الأمم الكبيرة، والأمم الكبيرة كانت الفرس وكان الروم. وبعد ذلك توالت آيات البيان للتشريع، تنظيم مجتمع وتنظيم أسرة وتنظيم حرب وتنظيم قتال وانسياح دعوة بواسطة الكتب التي أرسلها محمد صلى الله عليه وسلم إلى ملوك الأمم المعاصرة وإلى حكامها. ولما أتم الله على العالم الإسلامي نعمته كان الرسول صلى الله عليه وسلم قد أتم الرسالة، ورضي بعد ذلك أن يلقى الرفيق الأعلى تاركا لنا ما لو تمسكنا به لن نضل أبدا: كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. ذلكما هما الحصنان الحصينان اللذان يعصماننا من كل شيء ومن كل إلحاد ومن كل فتن ومن كل أشياء وافدة علينا ومن كل خصومة طاغية. ولكننا نحن المسؤولين عن أنفسنا، ونحن المسؤولين عن ديننا، وكل ما ينالنا من ذل أو اضطهاد أو عذاب أو سوء نظام أو فقر أو تأخر أو تدهور، فلتعلموا أن ذلك كله مرده إلينا، لأننا نضيع أمام ذلك حكما من أحكام الله، وحينئذ فلا نلوم إلا أنفسنا. فإن أردنا أن نصلح أمورنا فيجب علينا أن نتتبع ما صلح به أول الأمر، فإنه لا إصلاح لآخر هذا الأمر إلا بما صلح به أوله. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.